الحاج على قداه جيت هنا؟ جينا على الوحدة. الوحدة جيت تاع الصباح. تاع الصباح، الوحدة تاع الصباح انا وياه. على قداه جيتوا نتوما؟ انا مع الفجر. نعم؟ 6 تاع الصباح. ايه والله الدنيا ظلمه وبرد وحالتي ما تسمحش كل باش نخرج من الدار صراحة من بعد. والله ازمة كبيرة تاع السوق. ايه ازمة ماذا بينا تحل هذه الازمة بعد جينا بعد. 2 تاع الصباح. حاجة على قداه جيتي الحاجة؟ اللي ما نعرف المركب لنا الساعة قداش خرج لان ثاني بعد وانا ما نعرف الساعة وين. 1:30. 1:30 انا هنا. 1:30. 1:30 زيت من فوق. 1:30 جاي من فوق. أزمة السيولة، أزمة السيولة يعني كارثة. بدون تعليق يعني كما راكم تشوفوا. بدون تعليق. صباح الخير. صباح الخير. هاي. بدون تعليق يعني. ما كاين السيول. هاي لكم la chaîne، شوف la chaîne وين، شوفوا la chaîne، نمشوا مع حتى شوف هذا la chaîne تاع la poste. ها نعم. لازم بيا وبيك وبالاخر الناس البلاد الكل بوشطه واحدة ما عادش كافيه راه. ما عادش كافيه. راهو الغاشي كثر وكل عام les retraités كثر. شوف هاي la chaîne. لحق هذا ال message يرحم والديك. شوفوا la chaîne حتى وين واصل. هاي لكم la chaîne. شوف هاي الناس وين راهي واقفة. شوف حتى الدورة بالك. ها هاي لكم الناس هادو كاع يتسناو في الدراهم. شوف هاي لكم la chaîne. ها صحيح. شوف la chaîne وين راه لاحق. كاع يتسناو في الدراهم. ماذا بينا حل عاجل للمشكل يعني تاع الدراهم. شوف la chaîne، هاوليكم la chaîne. شوف la chaîne وين راه لاحق. زيد دور. هذا كامل la chaîne. La chaîne وين راه لاحق الحاج؟ الحاج بس la chaîne وين راه لاحق؟ مازال ها تشوف هذه رانا جينا من 6، كاين اللي على 5:30، كاين اللي على 1، وكاين اللي كاين هذا ها هي زورته حداك. ها هي زورته. يضحك الحاج. ها تشوف وين وصلنا؟ هذا وين وصلنا؟ وين وصلنا؟ وشوف ثاني فيها ولا ما فيهاش. حنا دوك ماناش نلوموا في جماعة اللي يخدموا في la poste، ماناش نلوموا فيهم، لكن ماذا بينا السيد والي ولاية ورقله دير حل للناس هذا. صراحة يعني نقولها لكم، الناس راهي تعاني. شوف الناس وين راه لاحقة 144 معناها la poste راهي لهيها، la poste راهي لهيها، راهي 100 متر على la poste هذو. اكثر من 100 باش يجبدوا الدراهم نتاعهم. شوف اخر واحد، ها اخر واحد حتى لهيه. شوف ناس مساكن قعدوا في الارض كاع. كان ما لحقش على بالي، على بالي. عارف المشكلة كيف راهي. شوف الناس راهي خلاص تعبت مساكن. ها الناس والله العظيم غير عيب. ها la chaîne يعني تشوف فيه من هنا حتى la poste، هذا كامل la chaîne. الناس كامل ما حبيناش نمدوا كلمات للناس، على بالي كل واحد واش راح يقول، و surtout ناس كبار في السن وكذا عيب يعني يشوفوا. انا ماذا بيا سيد والي ولاية ورقله يتدخل يعني، ماشي قال شوف الناس وين راهي قاعدة. ها هاي الناس. ها الوالي ولا فيسبوك؟ نعم الوالي ولا فيسبوك؟ الوالي ولا فيسبوك؟ ايوه وصلت وصل ايه وصل. شفت الناس واش تقول وصل، يعني الناس كاملة راهي عانات صح. شوف الناس كاملة راهي تعاني، جاية لهنا على جنب باش يسحب الاموال تاعو. احنا ما نقولوش احنا يكثر خيرنا لو يخدموا النزهاء، احنا ماناش نسبوا في la poste تاع تيماسين، بالعكس كاين ناس نزهاء يكثر خيرهم، لكن الغالب يعني دراهم ما عندهمش. هاي الناس من الصباح ها تشوف. طيب لحق لنا هذا ال message يرحم والديك. رانا تعبنا تعبنا تعبنا، ولو البارح الوزير قال لك السيولة واجدة. النهار اللي قال عليها الوزير السيولة واجدة هي ما كانتش كل في البوسط. ال 18 وال 19 وال 20 عاد يا اخي كل واحد من نهاره، ما كانش منها هذه. ما كانش منها كل هذه وما تكونش. حنا ماذا بينا يعطونا فريكاتنا ما عادش نجي لكم، انا شهر كامل ما نجوش. اللي عنده 4 فرنك هو المخير فينا يدي ب 6 ملايين ولا ب 7، اعطيها له فرد مرة ما يجيكش غدوه بعد. هذه هي على هاد ال compromis وهاد المشاكل هذه. هما راهم يديروا لنا في هاد المشاكل هذه. ربي يهدي. شوفوا بعينكم الناس كامل. سي محمد الهادي على بالي هضر في بلاصتي هذاك. وهضر في بلاصتك. ايوا الناس يعني عانات. شوف la chaîne، شفتوا la chaîne وين؟ يعني واش ذنب هؤلاء؟ يعني كاين اللي وقع في الارض، كاين اللي مسكين ما كانش، كاين اللي مش قادر، كاين اللي عنده اللازم، كاين اللي راه عنده السكر، كاين الناس كاملة. سي غريسي.